عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم كالعادة للإجابة عن أسئلة الإخوة والأخوات المتتبعين الأوفياء للقناة. وبالنسبة للإخوة الذين لم أدرج أسئلتهم في برنامج اليوم، أعدكم إن شاء الله بأنني سوف أدرج أسئلتكم في البرنامج المقبل، متمنيا للجميع التوفيق والنجاح والسداد في حياتكم. وقبل البدء في البرنامج لا بأس أن أشكركم جزيل الشكر على وفائكم وصدقكم واحترامكم وعلى تفاعلكم معي ومع القناة، متمنيا أن أكون دائما عند حسن ظنكم جميعا وبالتوفيق للجميع. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. نبدأ بالسؤال الأول من طرف الأخ السقاف، هو من المتابعين الأوفياء للقناة. يقول: السلام عليكم. وعليكم السلام. أشكرك أستاذ جلال على المحتوى الرائع، أتابعك باستمرار، وقد أجبتني من قبل على عدة أسئلة قمت بطرحها عليك. العفو أخي سقاف، ومرحبا بك من جديد عبر القناة. سؤالي لك أستاذ جلال: ملفي مقدم منذ 4 سنوات ونصف، وهو الآن بالمرحلة الثانية، مقدم من طرف والدي. الابن هو متزوج، ونظرا لطول المعاملة ووالدي 70 العمر، فلو حدث له شيء لا سمح الله، هل يؤثر ذلك على الملف، مع العلم أني أملك العديد من الإخوة المقيمين بالولايات المتحدة الأمريكية؟ مع جزيل الشكر. العفو الأخ الثقاف. إذا بالنسبة للأخ الثقاف، أكيد لديه أب بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك أشار بأنه لديه إخوة بالولايات المتحدة. إذا الوالد هو الذي هو مقدم له. الوالد عمره حاليا 70 سنة. على حسب ما استنتجت بأن الأخ الثقاف الملف هو بالمرحلة الثانية لدى National Visa Center NVC، والملف هو مقدم منذ 4 سنوات ونصف. وكذلك استنتجت بأن الأخ الثقاف هو متزوج. لدي سؤال لك أخي الثقاف بالنسبة للتقديم. أكيد الأب على حسب ما استنتجت لديه الجنسية الأمريكية بحكم أنك متزوج. إذا هنا الملف قد قضى 4 سنوات ونصف وأنتم تنتظرون. إذا لا زال أمامكم وقت مهم وطويل للانتظار. إذا صبرا جميلا أخي الثقاف. المهم، رغم أن نفرض الوالد طرأ له شيء، وندعو الله تعالى أن يطيل في عمره أخي الكريم، لا داعي للقلق، بحكم أنه الوالد ممكن هو الذي قد قام بكفالتك، أو أنه أخ من إخوتك هو الذي قام بكفالتك. لازم أن توضح لنا هذا في سؤال قادم عبر القناة، وإن شاء الله لكي تتضح لي معالم السؤال أكثر وأكثر، وسوف أفيدك وأجيبك من جديد، ليس هناك من مشكل. المهم لا تقلق. نفرض أن الوالد طرأ له شيء لا سمح الله، هنا نؤكد الملف سوف يظل ساري المفعول، لن يطرأ أيها مشكل في توقف إجراءات لم شمرك إلى الولايات المتحدة الأمريكية. ولكن لدي سؤال لك: هل الوالد قدم عن طريق محامي هجرة، أم أنه قدم الملف لوحده، أو أنه استعان بأخ من إخوتك أخي الكريم؟ نقطة كذلك مهمة: الولاية التي تم فيها التقديم، أي اسم الولاية. وكذلك ممكن أن توضح لنا بالنسبة لوضع الوالد بأمريكا، هل حاليا هو صحته هي صحة جيدة، أم صحته ليست بالمستقرة مثلا؟ وندعو له كما وضحنا بالصحة وطول العمر. إذن هذه الأشياء لازم توضيحها. هل كلف الوالد محامي، أم أنه استعان بالأخ، أو أنه قدم لوحده الملف؟ الوالد هل هو مقيم لوحده في سكن لوحده؟ هذه الأشياء لازم توضيحها. ولا تنسى أن توضح لنا اسم الولاية التي تم فيها التقديم، وجنسيتك من أي بلد أنت. وإن شاء الله خير. نتمنى لك التوفيق أخي الثقاف، ولا داعي للقلق. انتقل للسؤال الثاني من طرف أخ أو أخت تقول أو يقول: رقمي ظهر في أحد النشرات الأولى ولم يظهر في النشرات الأخيرة أواخر نشرة، ولم أتحصل على موعد للمقابلة، ما معنى ذلك يا ترى؟ إذا هنا
نؤكد بأن الكاس نمبر الذي يتعلق بالفائز يظهر مرة واحدة، يعني ممكن أنه يظهر في النشرة الأولى، ممكن أنه يظهر في النشرة التالية، ممكن أنه يظهر في النشرة الثالثة، ممكن أنه يظهر في النشرة الأخيرة إلى غير ذلك، على حسب الكاس نمبر الذي يتعلق بكل فائز وفائزة أخي الكريم. إذا هنا نؤكد، أنتم كما تفضلتم لم تتحصلوا على موعد للمقابلة لحد الآن، ولديكم تساؤل ما معنى ذلك. إذا أنتم ظهر رقمكم في النشرة الأولى، إذا أنتم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة في حالة أنكم يعني فائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. وسبق لنا قد وضحنا أنه كل من يصدر رقمه في النشرة الشهرية فما عليه أكيد أن ينتظر بضعة يعني أيام أو أسابيع قليلة. في حالة أنه لم يتوصل برسالة الموعد فما عليه إلا أن يقوم بإرسال رسالة إلى مركز كنتاكي الولايات المتحدة الأمريكية لأجل معرفة مكان من الخطأ. وأكيد الرسالة التي نرسلها إلى كنتاكي مفاد هذه الرسالة هو أن الرقم الذي يخصكم قد صدر في النشرة الشهرية منذ فترة طويلة، ولا زلتم تنتظرون رسالة الموعد بدون جدوى. أكيد كنتاكي سوف يجيبكم على الفور ويأخذ رسالتكم بعين الاعتبار، وأكيد الجواب ممكن أنه يحدد لكم الموعد قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة، ممكن أنه يوضح لكم أشياء أخرى بأن الملف هو جاهز للمقابلة مثلا، إلى غير ذلك من الأجوبة التي نتوصل بها من طرف مركز كنتاكي بالولايات المتحدة عند إرسال رسالة له لأجل الحصول على موعد المقابلة. إذن هذه الأشياء لازم الاشتغال عليها أخي الكريم، لأنه كما تفضلتم قلتم بأن رقمكم ظهر في النشرات الأولى، إذن أنتم قد تأخرتم. وأكيد القرعة الأمريكية لسنة 2025 قد اقتربت من نهايتها، إذا لا زال الوقت أمامكم بضعة أسابيع. ممكن أن ترسلوا استفسار إلى كنتاكي لأجل التوصل برسالة الموعد والمقابلة في أقرب وقت ممكن. ونؤكد كذلك لازم الدخول إلى الموقع الذي وجدتم فيه نتائج الفوز سابقا. ممكن أن رسالة الموعد والمقابلة في مكان يعني نتيجة الفوز السابق أخي. هذه الأشياء لازم أن تشتغلوا عليها على السريع وعلى الفور، لأنه ممكن الوقت يداهمكم، لأنه القرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025 سوف تنتهي في سبتمبر المقبل من هذه السنة، أي شهر 9. أتمنى أن يكون الجواب واضح، ومرحبا بك. أنتقل إلى أخ دعاء الحداد، يقول thanks you. شكرا لك أخي الكريم. تانكس أخي الكريم ومرحبا بك، وتشكر على التعليق المحترم من طرفك. ننتقل للأخ عابر سبيل، يقول رقمي صدر في النشرة الثالثة تقريبا ولم أتوصل بموعد المقابلة إلى الآن، ماذا يعني ذلك أخي الكريم؟ إذا هنا مادام أن الكاس نمبر الذي يخصك قد صدر في النشرة الثالثة، فهنا أخي عليكم الاشتغال على الإجراء الاستباقي الذي وضحته للأخ أو الأخت قبل قليل. لازم أنكم تشتغلوا على هذا الإجراء الاستباقي. عليك بإرسال استفسار أو رسالة إلى مركز كتسابي الولايات المتحدة الأمريكية لأجل الحصول على موعد للمقابلة أخي الكريم. وسبق لنا أن وضحنا هذا مرارا وتكرارا عبر القناة. كل من أرقامهم صدرت في النشرات الأولى فهؤلاء معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة، كذلك الإخوة الذين صدرت أرقامهم في النشرة الأخيرة كذلك هم معنيون بالتوصل برسالة الموعد والمقابلة على حسب الوقت المتبقي أخي الكريم. إذا لا زال الوقت يعني مستمر سارع المفعول إلى أن نصل إلى نهاية إجراءات الديفي 25 في سبتمبر المقبل أخي الكريم. إذا ممكن أن تقوم بإرسال رسالة إلى مركز كتسابي الولايات المتحدة الأمريكية. مفاد هذه الرسالة هو أن رقمك صدر في النشرة الثالثة ولا زلت أنك لم تتوصل برسالة الموعد والمقابلة، وأكيد كاساسي سوف يأخذ رسالتك بعين الاعتبار، وممكن أنه يحدد لك الموعد قبل التوصل برسالة الموعد في موقع نتائج الفوز السابق. هذا هو الإجراء الاستباقي الذي لازم أن تشتغلوا عليه أخي الكريم.
أنتقل للأخ جلال وارك يقول: أعتقد هناك مشكل في القنصلية بالدار البيضاء. أخي الكريم، على حسب علمنا ليس هناك من مشكل بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء المغرب. أخي الكريم، كل شيء على ما يرام، والإجراءات المتعلقة باستقبال المواعيد والمقابلات، سواء فيزا هجرة عن طريق لم شمل قرعة أمريكية، تأشيرات لغير الهجرة سواء سياحة، زيارة إلى غير ذلك، كل إجراءات المتعلقة بالمقابلات بالقنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء تسير في مسار منظم. وهذا أخي على حسب علمنا وتواصلنا مع القنصلية الأمريكية بمدينة الدار البيضاء عن قرب، ليس هناك من مشكل أخي الكريم. وأكيد القرعة العشوائية الأمريكية مسارها دائما سوف نجده ممكن أنه قد يخدم البعض وقد لا يخدم البعض الآخر. وأكيد القرعة العشوائية الأمريكية تظل ضربة حظ، ممكن أننا نتم الإجراءات إلى الأخير، ممكن لا. أخي هنا نؤكد بالنسبة للدي 25 سار في مسار منظم، هناك تنسيق محكم ما بين مركز كاساسي بالولايات المتحدة وجميع القنصليات والسفارات الأمريكية في جميع البلدان، ليس هناك من مشكل. ونتمنى لكم التوفيق أخي جلال. ممكن أن توضح لنا الكاس نمبر الذي يخصك، وهل أنت فائز بالدي 25 أم أنك فائز بالدي 26؟ متمنيا لك التوفيق ومرحبا بك. ننتقل للأخ عبد القادر فحلان يقول: شكرا أستاذ على التوضيح. في حالة قام الوالدين المقيمين بأمريكا تجمع عائلي للأبناء فوق من 21 سنة، كم من السنوات يعني يستغرق الوقت تقريبا؟ وشكرا. العفو. إذا هنا على حسب أخي الكريم، في حالة أنك يعني عمرك فوق من 21 سنة وأنت غير متزوج، فهنا على حسب هل الوالدين قدموا لكم عن طريق الجنسية الأمريكية أم أنهم قدموا عن طريق الجرين كارد. لازم أن توضحوا لنا هذا، وكذلك توضحوا لنا الولاية التي تم فيها التقديم، وهل الوالدين قدموا عن طريق محامي هجرة أم أنهم قدموا يعني الطلب لوحدهم بدون استعانة بمحامي هجرة. إذا الوقت أخي الكريم بالنسبة للأبناء، أي لم شمل الأبناء فوق من 21 سنة، في حالة أنهم متزوجين وقدمنا لهم عن طريق الجنسية الأمريكية فالوقت يطول أخي الكريم، الوقت يطول. أما في حالة قدمنا للأبناء والذين أعمارهم تقل عن 21 سنة فالمدة سوف نجدها لن تطول أخي الكريم. ونؤكد على نقطة مهمة: في حالة أن الأبناء أعمارهم فوق من 21 سنة غير متزوجين، فهنا نؤكد بأن المدة لن تطول أخي الكريم. متى أن المدة تطول للم شمل الأبناء إلى الولايات المتحدة الأمريكية؟ في حالة وجدنا أن الأبناء أعمارهم فوق من 21 سنة متزوجين. وأكيد دائما الأولوية تعطى للأبناء الذين هم غير متزوجين لكي يتحصلوا على الفيزا في وقت مبكر، ليس في وقت طويل أخي الكريم لسنوات معدودة. وكذلك نؤكد على نقطة مهمة أخي، ضع في الحسبان بالنسبة للجرين كارد. في حالة أن الوالدين لديهم الجرين كارد فممكن لهم أن يقدموا للأبناء سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، يشترط أن نجد الأبناء غير متزوجين. أما في حالة أن الوالدين لديهم الجنسية الأمريكية فأكيد هنا رغم أن الأبناء سوف نجدهم متزوجين، فقانون الهجرة الأمريكي يخول للوالدين أن يقوموا بلم شمل أبنائهم عن طريق الجنسية الأمريكية. إذا أخي عبد القادر فحلان، ممكن أن تقوم بعودة إلى برامج عبر القناة وضحنا فيها نقاط مهمة عن لم شمل الأبناء طرف الوالدين المقيمين بأمريكا، سواء الوالدين لديهم جرين كارد أو لديهم الجنسية الأمريكية، وسوف تستفيد أكثر وأكثر. إذا أخي عبد القادر فحلان، ممكن أن تشيب على النقاط التي سألتك عليها قبل قليل: الولاية التي تم فيها التقديم من طرف الوالدين، هل قدموا عن طريق محامي هجرة؟ وكذلك نقطة التي ضروري أن تشيب عليها: هل قدموا لكم عن طريق الجنسية الأمريكية أم أنهم قدموا عن طريق الجرين كارد؟ وهل أنتم متزوجون أم أنكم غير متزوجون؟ وإن شاء الله ممكن أننا سوف نجيبكم في البرنامج المقبل وبالتوفيق. انتقل للأخ زعتي يقول: السلام عليكم أخوي، جاءتني القرعة
ولكن أنا في أوروبا تسجلت في 2023، ولكن هذا الأسبوع توصلت بميساج من عندهم ولقيت أنني فائز، ولكن آخر أجل هو 30 من سبتمبر. فما الحل وما هي الإجراءات المتعلقة بالدآس 260 وما بعد؟ إذا أخي الكريم، أنت مقدم على القرعة الأمريكية في سنة 2023. إذا أنت محسوب على الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025، وهناك تأخير أخي من طرفكم، لأنه أكيد إجراءات DV 25 سوف تنتهي في 30 من سبتمبر وقد تأخرت. سؤالي لك أخي، لماذا تأخرت على إرسال استمارة DS 260؟ ولماذا لم تقم بإعادة النظر، أو تقوم بالاطلاع على الكاس نمبر الذي يخصك عبر النشرات المتعلقة بفائزو DV 25؟ لقد تأخرت أخي الكريم، تأخرت عن إرسال استمارة DS، ورغم أنه سوف ترسل استمارة DS الآن فقد تأخرت أخي الكريم، ولن يتبقى إلا القليل وسوف تنتهي إجراءات DV 25. إذا هناك تساؤل ممكن أنه يطرح من طرفك، وهذا التساؤل ممكن أنني سوف أستقبله في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل. إذا أردت أن تطرح أيها سؤال فمرحب بك أخي الكريم. جنسيتك من أي بلد أنت؟ والكاس نمبر الذي يخصك أخي، وإن شاء الله سأجيبك في البرنامج المقبل. ليس هناك مشكل، وبالتوفيق. ننتقل إلى عابر سبيل، يقول: قدمت برسالة إلى مركز كنتاكي بسؤال متى موعد مقابلتي، لأنه تأخر كثيرا، ويردون بأن المواعيد حسب الأرقام فقط، علما أن رقمي قد صدر منذ شهور عدة. إذا هنا أخي من حقك أن تقوم بإرسال استفسار إلى مركز KCC بالولايات المتحدة لأجل تسريع موعد المقابلة الذي يخصك. وأنت كما تفضلت قلت بأن الكاس نمبر الذي يخصك صدر منذ شهور. إذا كل من الكاس نمبر أو رقم فوزه صدر منذ أشهر في النشرات الشهرية، فمن حقه أن يرسل استفسار إلى KCC. مفاد الاستفسار هو أن رقمنا صدر منذ أشهر ولا زلنا ننتظر رسالة الموعد والمقابلة. أكيد KCC سوف يأخذ رسالتكم بعين الاعتبار. ليس هناك من حل أخي الكريم، ولن يتبقى إلا القليل، وسوف تنتهي إجراءات DV 25 في سبتمبر المقبل من سنة 2025. لا بأس أخي أن توضح لنا جنسيتك من أي بلد أنت، وكذلك الكاس نمبر الذي يخصك. أنتقل للأخت رانيا، تقول: السلام عليكم، نزل رقمنا في النشرة قبل الأخيرة وإلى الآن لم يصلنا الموعد. تواصلنا كثير مع كنتاكي، قالوا جاهز للمقابلة، وتواصلنا كذلك مع السفارة، قالوا لنا لم يصلنا الملف. ما الحل؟ كنتاكي نفس الرد، ما الحل؟ إذا هنا الأخت رانيا لديها شق أول، سؤال أول والسؤال الثاني. إذا هنا سوف نجيبها على السؤال الأول. إذا الأخت رانيا، مادام أن الكاس نمبر الذي يخصكم نزل قبل النشرة الأخيرة، إذا هنا نؤكد لازم أن تتواصلوا من جديد مع مركز كنتاكي. وكذلك هناك سؤال مهم لازم أن تجيبوا عليه: هل قمتم بالدخول إلى الموقع الذي تعرفتم فيه على نتائج الفوز السابق بنعم أو لا؟ لازم أن تجيبوا على هذا، لأنه ممكن أن رسالة الموعد والمقابلة قد توصلتم بها منذ فترة من الزمن، والمشكل أنه بعض الإخوة لا يقومون بالاطلاع على الموقع الذي وجدوا فيه نتائج الفوز، لأن رسالة الموعد والمقابلة عبر الإيميل الخاص بالفائزين بل تصل عبر الموقع الذي وجدوا فيه نتائج الفوز السابق. إذا أنتم اشتغلتم على الإجراء الاستباقي، تواصلتم مع كنتاكي قال لكم بأنه الملف جاهز للمقابلة، وأكيد انتقلتم إلى إجراء آخر، تواصلتم مع السفارة الأمريكية في بلدكم الأم، والسفارة أكدت لكم بأن الملف لا زال لم يصل لهم. إذا ممكن أن السفارة الأمريكية في بلدكم الأم عليهم ضغط، وضغط المقابلات ممكن أنه يؤجل بعض الملفات، هذا أكيد.
لا بأس الأخت رانيا أن توضحي لنا جنسيتك من أي بلد أنتِ، لكي أعرف السفارة الأمريكية في بلدكم الأم هل اشتغالها هو سلس؟ هل ليس هناك من ضغط على السفارة التي هي ببلدكم الأم؟ كذلك الشق الثاني للأخت رانيا تقول: كيف نتواصل معك أستاذ؟ لو سمحت راسلنا كثير كنتاكي نفس الرد جاهز للمقابلة، والسفارة تقول لم يصلنا الملف. أخي راسلنا كنتاكي نفس الرد وجاهز للمقابلة، ماذا نفعل هنا؟ ليس هناك من شيء فعله إلا أن تظلوا مبادرين على التواصل مرة بمرة مع كنتاكي ومع السفارة الأمريكية في بلدكم الأم إلى أن تتوصلوا برسالة الموعد. ليس هناك من حل الأخت الكريمة، لأنه توصلتم بالجواب سواء من كنتاكي ومن السفارة الأمريكية في بلدكم الأم. لا بأس الأخت رانيا أن توضحي لي الكاس نمبر الذي يخصك، جنسيتك من أي بلد أنت، وإن شاء الله ممكن أننا سوف نفيدكم في البرنامج المقبل. ليس هناك من مشكل، وبالتوفيق ومرحبا بك. ننتقل للأخت نهاد أحمد، هي من مصر، تقول: بالنسبة للم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لدي زوج عربي أكيد مقيم بولاية آيداهو، وقدم لي منذ شهرين أي 60 يوم جنسية مصرية. أريد معرفة كم هي المدة التي ممكن أن تتم فيها إجراءات لم الشمل. إذا الأخت الكريمة، في حالة أن الزوج مقدم لك على لم الشمل على فيزا سي ار 1، فالمدة قد تصل إلى 2 سنين، ممكن فوق بقليل، ممكن أقل بقليل. هذا هو القانون الموضوع فيما يتعلق بلم شمل الأزواج إلى الولايات المتحدة الأمريكية. إذا الأخت، بالنسبة للزوج، هل قدم عن طريق محامي هجرة أم أنه قدم الملف لوحده؟ وضعية الزوج: هل يتوفر على دخل جيد، مسكن، حساب بنكي؟ أشياء مهمة لازم أن تتوفر في الزوج إذا أردتم أن أموركم تتم مرور الكرام وتتحصلي على الفيزا بسلام بدون مشكل. وكذلك نقطة مهمة: أنتم لازلتم في البداية، وإن شاء الله في حالة لديكم أيها مستجدات أو أنه لديك تساؤل فيما يتعلق بملفكم، فممكن أن تتواصلي معي عبر القناة. متمني لك التوفيق ومرحبا بك. وأكتفي بهذا القدر من الأسئلة، وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر لكل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.